نخشى أن تكون سنة الاستبدال قد بدأت، فيستبدلنا الله ولا يستعملنا، ويأتي بقوم آخرين يحبهم ويحبونه. فقد أتى لنا بكثير من آيات العذاب لعلنا نرجع ونتضرع، فلم يزدنا ذلك إلا كبرا وغرورا. اليوم معظم الدول العربية تغلق المساجد فلا جمعة ولا صلوات، ومن قبلها البيت الحرام يغلق فلا معتمرين ولا طائفين، ودول أخرى تجعل الأذان والإقامة معا، فهذا هو البلاء الحقيقي. فلا شك أن كورونا وهلعه بلاء، ولكن يبقى البلاء الحقيقي هو طرد الله عز وجل للناس من بيوته، فتكون المساجد في الأرض ومن قبلهم البيت الحرام بلا مصلين، أعرضوا عنه فأعرض عنهم. فليبكي الباكون على سكينة المسجد وجلسة الضحى والدعاء الذي لا يرد بين الأذان والإقامة، وليبكي الباكون على أجر صلاة الجماعة وعلى الخطى إلى المساجد التي تحط الخطايا وترفع الدرجات، وليبكي الباكون على أجر من بكر إلى الجمعة واستمع وأنصت، كانت له بكل خطوة أجر سنة صيام نهارها وقيام ليلها. إنها رسالة من رب غضبان للخلق، مفادها: أنا غني عنكم وعن عبادتكم. وكيف لا يغضب الله جل وعلا وقد حاربه أهل هذا الزمان بصنوف من الفواحش؟ يقول ابن خلدون: إذا رأيت الناس تكثر الكلام المضحك وقت الكوارث، فاعلم أن الفقر قد أقبع عليهم، وهم قوم بهم غفلة واستعباد ومهانة، كمن يساق للموت وهو مخمور. ولكنه برحمته ما تركنا هكذا هملا نلاقي عاقبة الذنوب، وإنما أرشدنا برحمته إلى طريق رفع البلاء. قال الله تعالى: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فالذي يحدث في العالم ظواهر وكوارث طبيعية تحدث في عالمنا، كل كارثة تأتي بقوة أكبر من سابقتها، براكين تهيج وزلازل تضرب هنا وهناك، والجراد يهجم بشكل عنيف في مناطق مختلفة، والأمطار التي كانت تستغرق من سنة إلى سنوات لتهطل أصبحت تنزل في وقت وجيز لا يتعدى اليوم الواحد، مسببة إغراق كل ما يأتي في طريقها، وفيروس شنيع يهدد العالم بكارثة بشرية كبيرة. فعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطاعون، فأخبرني أنه عذاب يبعثه الله على من يشاء، وأن الله جعله رحمة للمؤمنين، ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له، إلا كان له مثل أجر شهيد. وما انتشرت الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا عمتهم الأوجاع والطواعين التي لم تكن قد مضت في أسلافهم الذين مضوا، فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبة، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فلم تكن هذه المرة الأولى التي يغلق فيها بيت الله الحرام، فقد أغلق بيت الله الحرام حوالي 40 مرة، منها المذبحة التي حدثت على عرفات، حيث شهد الحج مذبحة على صعيد عرفة، وهاجم إسماعيل بن يوسف العلوي ومن معه جموع الحجاج، فقتلوا منهم أعدادا كبيرة. وفي عام 1246 للهجرة مات نحو 8000 شخص في بلاد الحجاز بسبب الطاعون. ومنها يوم القرامطة، عندما اجتمع الحجاج من كل مكان استعدادا لأداء فريضة الحج، أظهر القرامطة أنهم محرمون ونادوا بالتلبية، فلما دخلوا وتمكنوا وسكن الناس وثب بهم على غرة منهم، وغدر بهم وأعمل السيف فيهم، وذبحوا في يوم واحد 30,000 حاج.
ووقف قائد الشيعة أبو طاهر القرمطي على باب الكعبة ونادى في الحجيج: لمن الملك اليوم؟ فلم يجبه أحد، فقال: أنا الله، أنا أخلق الخلق وأفنيهم أنا. وهدم الشيعة بئر زمزم ورموا فيها مئات الجثث من الذين قتلوهم من الحجيج، حتى امتلأت البئر بالجثث، وجمعوا فوقها بقية الجثث حتى صارت الجثث جبلا ضخما. وأمر قائد الشيعة القرامطة جيشه بخلع باب الكعبة، ومزق كسوة الكعبة إرابا إرابا، ونادى في الناس: أين الطير الأبابيل؟ أين الحجارة من سجيل؟ ولم يجبه أحد، فأنزل الله جل وعلا عليه غضبه، وهرب الحجيج من جيش الشيعة. وفي عام 1831 جاء وباء هندي حيث تفشى خلال موسم الحج، ومات بسببه 3/4 الحجاج، فقد شهدت فترة من الحج موت 1000 من الحجاج يوميا، نظرا لتفشي وباء شديد الخطورة. بل في سنة 1871 ضرب المدينة المنورة وباء، كما شهدت تفشي وباء يعرف بالكوليرا الذي انتشر في موسم الحج. وتزايدت الوفيات في عرفات، وبلغت ذروتها في منى. لذلك فقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يتعوذ من أمراض ويقول: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. فيجب على الناس التقرب والتضرع إلى الله عز وجل، وأن يعطروا ألسنتهم بالدعاء بطلب العفو والعافية ورفع البلاء، حتى يرفع عنهم الله البلاء ويكشف عنهم الغمة. فاللهم لا تقطعنا عن بيوتك، ولا تحرمنا بذنوبنا نعيم صلاة الجماعة، وردنا إليك يا ربنا ردا جميلا، واقبل توبتنا، واحفظنا وجميع المسلمين من عضال الداء وسيء الأسقام بعفوك يا كريم يا رحمن. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا تنسى عزيزي المشاهد الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر في عرض المزيد من الفيديوهات. دمتم في رعاية الله.